السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. غندير معكم la sauce ديال البيتزا اللي كنصاوب على طريقتي، كنصاوبها من قديم، كنديرها في مويكات، وفين ما كنبغي نصاوب البيتزا كنجبد القياس اللي غنصاوب به. عندي هنايا المطيشه، غديروا داكشي العبار اللي بغيتو نتوما، ديروا حتى 4 كيلو، ديروا حتى 5، ديروا. المهم انا راه 2 كيلو حيت من واحد الجوجات بغيتهم. هادي راه 2 كيلو مطيشه راه غليظه، وعندي تما الفلفله الحلوة راه اكثر من شي 3 الفلفلات، غيكون شي نص كيلو تما، 3 الفلفلات حمرين. انا هاد la sauce ديال البيتزا راه كنت كنديرها بالمطيشه ونلوح فيها شي 3 الخيزوات وكاك ونلوح فيها التحميره، ولكن ملي جربتها بالفلفله الحلوة هذه عام تقريبا، جربتها بالفلفله الحلوة كتجي واعرة الحمراء، بالفلفله الحلوة الحمراء كتجي بنينه، عندها واحد البنه فنه، كتجي زوينة بزاف. غادي دابا راه مغسوله، غادا غير نقيها. المطيشه غنخليها بحال هكايا، نقي الفلفله من نحيد لها الوسط ديالها، المطيشه غادي نحيد لها غير هاد الوريدات ديالها ونقسمها على 4، نقسمها على 4، والفلفله نقسمها حتى هي طروفه، وغادي نديرها طيب. غادي ندير معاها هاد الزعتر، راه شي معلقه ونص كبيرة ديال الزعتر هنا، واحد شي 5 وريقات ديال سيدنا موسى، غادي نشللهم ونصفيهم في الصفايه، غنديرهم يطيبوا معاها. هاد الخضيره ديال المطيشه والفلفله الحلوة راه غادي نطيبها بلا ما كندير معاها حتى نقطة ديال الماء، غير عافية مهيله وكتبقى طيب راسها. صافي دابا الفلفله وهذا قطعتها، واخا كتبان لكم الطنجره مقوبه، كندير العافية كتدخل معاها وكتبدا كتنزل ورقة سيدنا موسى والزعتر. المطيشه راه عندي حامراء، التليفون ما كيبينش اللون ديال الفلفله، والمطيشه راه حمراء بزاف. صافي المطيشه هي غادي ندير فيها واحد المعلقة ديال البصله، البودره ديال البصله، تقدروا ديروا فيها راس ديال البصله صغير ولا نص راس، المهم ديروا فيها شوية البصله. انا راه اكتفيت بهاد البودره هذه ديال البصله، والبودره ديال الثومه غادي نديرها حتى هي، هاد المعلقة صغيرة ديال السودانية، اللي بغى يدير الهريسه يديرها. الزيت العود غادي نخلي تنطحنها عاد ندير الزيت البلدية ان شاء الله. غندير شوية ديال الكمون، الا بغيتو تطحنوها ديروا العطريه تطحنوها، انا كنبغيها طيب شوية، حيت هاد la sauce دابا ان شاء الله نهار نبغي ندير البيتزا غير نجبدها نسخنها وندير فيها زويته بلديه ونبدا ونخدم بها، يعني ما غنديرش الزيت البلدية دابا، والعطريه غنديرها غنبغيها طيب كما قلت لكم. البنات المطيشه هي هذه، واحد الرويحه طالعه بحال البيتزا كطيب في الفران والله العظيم، مع ديك الفلفله الحمراء زوينة كتجي مع المطيشه، كتجي زوينة. انا دابا غادا نصفيها، واخا ما دايراش القزبر والمعدنوس راه كنكتفيو بداك الزعتر وورقة سيدنا موسى، راها كتغطي على جميع النكهات. صافي ملي كتصفيو هانتوما كيبقى غير داك الزريعه ديال المطيشه والقشره ديال المطيشه وديال la sauce، راه كتولي غير بحال ديك اللي كتباع في القراعي، ملسه وزوينه. المطيشه البنات هي هذه، la sauce ديال البيتزا هي هذه، كتجي ملسه وزوينه، محيده منها الزريعه وهذيك القشرة، والله العظيم البيتزا ديال هاد la sauce ما كدور كاع في المعدة، كتجي زوينة وبنينه. دابا غادي نديرها ميكات، وملي كنبغي نستخدمها هذا كنسخنها في المقله وكنزيد ولا في كاسرونه، وكنزيد عليها شوية ديال الزيت البلدية. زيت العود ضروري كنزيدو، حيت زيت العود راه هو البيتزا. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.